اخيرا وصفه les verrines اللي نستخدمها في الطلبيات تاعي، تجي ياسر خلاه خلاه بنينه، واللي كومونديو من عندي كامل les retours تاعهم positifs. بكريمه واحدة تقدروا ديروا عده اذواق، وراح نعطيكم السعر تاع ال verrine الواحد باه تخدموا بهم مشاريعكم الخاصة. ويلا نبداو بالكريمه البنينه. باه نخدموا 25 verrines نسحقوا 300 غرام poudre chantilly blanche neige و 150 غرام crème liquide la matière grasse تاعها 35% و 180 غرام جبن مسوس ولا ماسكاربون. نطلعوا كلش على اقصى سرعة لمدة 5 دقائق حتى تولي الخليط متماسك ونحطوها في فريجيدير. في هذاك الوقت رحت رحيت paquet gâteau ماكاو وبديت نوجد les verrines تاعي. انا استخدمت هذا النوع تاع les pyramides، 6 حبات يديروا 15. انا راح ندير كل goût فيه 5 verrines. donc جبت باسينتي الموف، حطيت 6 مغارف تاع هذيك la crème وزوز مغارف super crème goût fraise، ورحت درت طبقه غاتو طبقه هذيك la crème وحطيتها à part. وهكا كملنا goût fraise. دركا رحت درت goût caramel كيف كيف، 6 مغارف تاع la crème معاها l'arôme تاع الكراميل، خلطهم ودرت طبقه بطبقه كيف كيف. في ال goût تاع ال pistache كيف كيف درت l'arôme تاع ال pistache، وال goût تاع القارص درت زوز مغارف super crème goût قارص كيما في ال fraise، وتاع الاوريو درت باطا ماكسون مرحيه وزينتها ب chocolat à tartiner simple فوقها حبه ماكسون. تاع القارص وال fraise كملت طبقه super crème goût قارص و goût fraise، ال pistache درت pâte pistache من الفوق، والكراميل درت الكراميل وحبه جوز. ويبصوا يا جمال ويا جمالو، ال prix تاع la pièce 15 mille.